عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات داخل المغرب وخارج المغرب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب. ونبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله يحفظكم وينور طريقكم. الأخوات ديروا لايك واشتراك وشجعوني، الله يسهل عليكم باش يوصلكم كل جديد. واليوم غادي نشارك معاكم رغيفات مالحين معمرين بحشوه بنينه ولذيذه. وكنحتاجوا اولا للعجين اللي فيها نص كيلو ديال الفورص وكاس ديال الفينو، ها هو مغربل، ومعلقة صغيرة ديال الخماره ديال الحلوى. كنحتاجوا معلقه ديال الخل كبيرة، كنحتاجوا معلقه ديال الزيت المائدة كبيرة، شوية الملحة، شوية ديال الملحة. كنحتاجوا بيضة، والماء دافي بطبيعة الحال باش نعجنها. بسم الله على بركة الله. كيجيو زوينين مالحين، كيبغيوهم الكبار والصغار. نتمناكم الاخوات تجربوهم وتشاركوهم. عجين عادي بحال العجين المسمن، تكون قاصحة شوية، ونعجنوها وترتاح، نغطيوها بميكا ونخليوها ترتاح. اخواتي من بعد ما دلكنا العجينة مزيان خليناها قاصحة شوية، صافي تنديروا لها ميكا ونخليوها ترتاح شوية. نحتاجوا لها الزيت وشوية الزبدة ندوبوها بها باش غنورقوها. تبقاو معايا حتى غتشوفوا كيفاش غنورق. وبين ما ارتاحت لينا العجينة كنحتاجوا للحشوه. كنديروا جوج بصلات ولا ثلاثة، كنقطعوهم بحال كنشلضوهم رقيق، شوية ديال الكفتة وشو معلقه ديال الهريسه اللي تيبغي الحار، جوج خيزوات ولا ثلاثة محكوكين، جوج قرعات محكوكين، شوية ديال الزيتون خضر مقطع، وحامضه مصيره حتى هي كنقطعوها بكلشي ليها، ترقوها مزيان. والشعريه الصينية مربع بحال هكا تنديروا ليه المطيب حتى يرطاب، كنقطعوه بالمقص وكنزيدوه في الخليط حتى تيتشحر مزيان. صافي شوية الزيتون كحل باش نزينو من الفوق، وشوية الفرماج تنحكوه الوسط. هادو هما المقادير. بقاو معايا الاخوات تندير كلشي يتشحر. بسم الله. كنديروا شوية زيت الزيتون في المقله، غير شوية ماشي بزاف، وكنديروا البصله، بسم الله. كنديروا شوية الملحة، نص معلقه صغيرة هكا، ما نقويوش الملحة بزاف، شوية ديال الابزار، صافي تنشعلو عليها. هنا تنشعلو عليها اخواتي، كنخليوها تشحر غير شوية، كنزيدو عليها الخيزو القرعة وداكشي الاخر اللي ذكرت لكم في الاول. صافي نزيدو خيزو، وتنحركو مزيان. نزيدو القرعة، راه هادشي محكوك فيه ساعة كيطيب، ما تياخدش الوقت بزاف، دغيا تيوجد. كلشي في مرة، كلشي غادي يوجد في مرة. الهريسه اللي تيبغي الحار يديرها. نديرو هاد شوية ديال الكفتة حتى هو، نبقاو نحركوه بحال هكا تيتفرتت كله مع الخضرة. كيجي بنينه، كتجي زوينة هاد الحشوه. كنزيدو الزيتون مقطع، كنزيدو حامضه مصيره حتى هي مقطعينها، حتى هي كتعطي واحد اللذة يا سلام الحشوه كتبننها. نديرو شوية الزعتر حتى هو ضروري نديروه. صافي، وتنحركو كلشي وتنخلوه يطيب. الشعرية الصينية ترطاب لينا شوية، عاد نقطعوها ونزيدوها هي الاخر. صافي، دابا غنسدو عليه ونخلوه يطيب. غنسدو عليه شوية، غير بدا يتدخل شوية نحيدو الغلاقه. صافي، ونبقاو نحركو فيه باش تنشف الحشوه. الا ما حيدناش الغلاقه تيبقى الماء، تحيد الغلاقه باش ينشف. دابا اخواتي من بعد ما دارت لينا الشعرية، ها هي كنقطعوها هكا بالمقص وكنزيدوها. صافي، وكنخلطو مزيان حتى كتنشف من الماء، ما كيبقاش الماء ديال خيزو ديال القرعة، حتى كتنشف الحشوه مزيان من الماء. صافي، عاد كنطفيو عليها ونخليوها تبرد. نخليوها غير عريانه هكا تتنشف لينا مزيان من الماء وغنطفيو عليها. بقاو معايا الاخوات. دابا اخواتي من بعد ما ارتاحت لينا العجينة تنقطعوها صغيرة رغيفات هكا. بقاو معاهم تنكملو كلشي. كيجيو زوينات، نتمناكم تجربوهم الاخوات وتشاركوهم مع الصديقات. نغطيوهم بالسلوفان يرتاحوا شوية على ما نكملوهم. دابا اخواتي ها هي وجدات، هانتوما ها هي نشفات، مبقاش فيها الماء بالكل، مبقاش نهائيا. صافي، دابا غنطفيو عليها نخليوها تبرد، وكنرشوا شوية الزبدة. صافي، وكنطويوها هكا بحال المسمن، طي المسمن هكا، نخليوه يرتاح ونكملو. ودابا اخواتي من بعد ما كملناهم في التكراس غنعاودو نرقوهم شوية مع شوية الزيت، غير شوية ماشي بزاف، بحال هكا. تنعاودو المربع نعاودو نورقوه. صافي، تنديرو الحشوه. بسم الله، نديروه هنا الوسط هكا، تنديرو شوية الفرماج بحال هكا، وتنطوها هكا مقنته بحال هكا. بحال هكا اخواتي، نديرو لها بحال هكا وتنسدوها من هنا بزيتونه كحلة. انا غنعاود معكم واحدة اخرى. صافي تنحطو فيها، ما تنقرصوهم ما والو. صافي ملي تيعمروا ما يتقرصوا ما والو. بسم الله. بحال هكا تتطوى مربع. نديرو الحشوه الوسط، ما يلقى ولا جوج ولا كله اللي يدير القياس. تنحكو شوية الفرماج هكا، تنطوى تتطوى هكا مقنته بحال هكا، القنت على القنت بحال هكا، هكا كطوى بحال هكا. صافي تنسدوها بزيتونه وتنكملو. نعاود معكم واحدة. تنورقوها وتنعمرو. تيجيو زوينات، تيجيو لذاذ. بحال هكا تنطويو، هكا تنسدو بالزيتون بحال هكا وتنديرو في اللاطه بحال هكا. بقاو معايا تنكمل كلشي. دابا اخواتي من بعد ما كملناهم غندهنوهم بالصفر ديال البيض وشوية ديال الهريسه باش تعطي اللون زوين. ندوزو معاهم كاملين هكا وعاد ندخلوهم الفران. كيجيو زوينين اخوات، كيجيو لذاذ وكيجيو زوينين. اللي بغى يدير لهم شي حشوه اخرى يدير لهم شي حشوه اخرى، بحال الطون، بحال الصدر ديال الدجاج، بحال. من بعد ما اخواتي دهناهم غندخلوهم دابا الفران العافية لتحت، غنديروهم فحال الكيكه، نخليهم من الفوق والعافية تحت منهم حتى يتنفخوا مزيان وتبدا طالعه الحموره، عاد نهبطوهم لتحت. وها الرغيف معمر وجد بالصحة والراحة. نتمنى يعجبوكم وما تنساوش اللايك والاشتراك. الله يجازيكم بالف خير. انا غادا نوريكم كيفاش كيجيو. ها انتم القرماشه كيجيو زوينين، كيجيو رائعين. ها العمارة كيجيو زوينين، يتكالو سخان، يا سلام. ما تنساوش اللايك الاخوات والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم.